هنايا درت واحد المعلقة ديال الزيت ودرت شعرية وكنحركها مزيان، نخليها ملي كنستمر في التحراك ديالها تتولي واخده لون ذهبي، عاد كنديرها في ال soupe. يعني على فكرة ال soupe ممكن ديروا فيها مكعب ولا ممكن الا كنتو سالقين اللحم، يعني ممكن تاخذوا غير داك ال soupe اللي نتوما سالقين فيها اللحم وديروا فيها هاد الشعريه، يعني ماشي ضروري، يعني الا كان اللحم احسن، يعني تياخذ الفيتامينات كامله، ولكن حتى ما كاينش متوفر ديروا على المكعب. انا غنستمر في التحريك ديالها اللي تاخذ اللون الذهبي. صافي، وكنحركوا هاد الشوربة وكنخليوها كما تشوفوا، كنخليوها تزيد تغلي حتى هاد الشعرية هذه كطيب. وكما ذكرت معكم، يعني راه هذه درتها سلقت غير اللحم وبقى داك الصوص ديالها، شاطي لي شوية الصوص حيت طيبت به شي حاجة اخرى، وهاد الصوص اللي شاط درت به هاد الشوربة هذه، راها كتجي زوينه. يلا غنخليوها طيب، ولا ما متوفراش كما قلت نعاودها، الشوربة ديال اللحم نسلق فيها اللحم ولا الشوربة ديال الخضر، يعني ديروا غير مكعب ماغي. دابا بعد ما غلات، يعني كتشوفوا غلات هكا، يعني كتقلبوها شويه، يعني راه كتبان لكم راهي كطبخ، يعني شوية هي ما كتاخذش بزاف ديال شوية د الوقت، وكتبان لكم طابت، كطفيو عليها صافي والشوربه جاهزه.